قال لك ساعة، ساعة ونص ال waterfall، الشلالات، نريدو نمشوا ساعة. دينا ناكلوا برك شرف. ال waterfall راه عند نسيت مدت لك mappa. mappa. جديده. جديدة. يا اخو هذه مدها لي نديها معايا يا اخو. جديدة معناها. وهذه جديدة ماذا بيا يا صحتك صاحبي. لا نديها souvenir. وين تفتحها؟ خلاص تحب غير تفتح يا اخو. والله مستعملها. هاي لك deuxième ما مفتوحة. استعملها. استعملها استعملها. ساعات نروح ناكلوا دروك. ايوه. عندنا ساعة ونص باش نروحوا خوتي. علاش راك حايب تفتحها في ساعة مغلوقة؟ افتح، كاينة مفتوحة. نروحوا. هاي لك l'équipe، انا ضعنا réseau. دوكا انتوما واش درتو؟ قلتوا لنا وبعد هذيك الخريطة. قلتوا لنا ياز ديروا stop، درنا stop، دخلنا ال national park يوسيميتي، تبحرنا، ايا ال réseau ما كانش، شوفوا بلي ال réseau ما كانش، بحرنا بحرنا دوكا. بحرنا بصح ça fait plaisir الطريق. طريق شابة. انا الطريق وحدها رشقتني كما يقولوا. بصح خاوتي ال problème ماناش نحكي سان فرانسيسكو اليوم. قال لك ديها الواد. عادي. هاي لك الواد ومنا l'équipe كاين ديبابا. نزيدو voyage، نهار تاع voyage واحد اخر. خاوتي الاخو غدوه ان شاء نرقدوا الله. عادي. extension خاوتي، extension. وريهم مخدة، وريهم مخدة. في الطريق نزيد نلقاو. ما كانش واحد عمك، ما كانش واحد في كاع يديك دار voyage هكذا. وريهم ال setup، هذا هو ال setup خاطر ترقد direct. انا راقد 3 ايام l'équipe، انا راقد 3 ايام في كروسه. ما لقيتش سيفو خاوتي زعيم. انا جاي الرابع خاطر، أنا جاي النهار الرابع. الرابع باذن الله حدشنا. We're just kidding. I got one actually. We just want pizza. غادي نخبطك ها demanda له تفاحة ما يحشمش. يحشم يا اخو، قال لي طريق تفاحة قال. Thank you so much. Thank you sir. سمع معاك، انا ثاني قلت لهم. راني جيعان يا اخو. كم يديروا شو les vagabonds شو. انا جيعان، ما كاش وين تشري خاوتي والله ما كيف راح تشوفوا ال prime تاع ال prime تاع ال prime تاع ال prime. نقلب لكم الكاميرا ولا لا؟ لا يا هاك، قول لي وش رايك، قول لي وش رايك. Bien ها؟ تشبه شويه البجايه mais bon. ليكو لي انعكاس الضوء تاع الشمس في الماء. ليك الدور ثاني منا، ليكو شحال شابه ها. وهذا مازال ها. شنو هذا؟ Damn son، هذا اللي عنده la phobie غير ما كان يجي لهنا كاع ما تقعش، سبحان الله. شنو هذا الشبلة الملايك شوف. شوف عليا كامل لا. سمعنا. Bro ليكو عيما يلعبها بزاف معاك، اما قاعد على حافة العالم على بالك، والله كان كانت الارض المسطحة منا خلاص. ما خلاص هنا كاش تحب تمشي بلاك ما تخليكش تجوز. صورتني. سبحان الله، والله سبحان الله. هي راني ندير اوتيل في راسي، في اوتيل ما يلعب l'hôtel، حاب l'hôtel. خوتي والله ماني قادر ن imaginer باللي راني en face الكابيتان، اقسم بالله ماني قادر ن imaginer، والله غير هو. خوتي راه شكون اللي شاف ال documentaire Free Solo؟ خوتي الحاجة huge huge الحاجة. كيف العفسة المليحة كامل لهنا اللي remarqu يتها، واش قالت لنا الطفلة؟ عطنا 40 minutes توجد. ضربك شحال؟ ربع ساعة. ربع ساعة. شابه peaceful. نهضروا كاع على ضربات شو لا نهضروا كاع على ضربات. يا مدى بالزيتون يا اخي. ليكو ليكيب المرأة مليحة راهي راكدة poussette وطبع في وليدها. هنايا عيد تشوفوا فيها. Bro استعرب بها شيكورة خوتي وبنتها، ماشي زعما bébé، كبيرة شوية. يا شوفوا بلاصة بزاف شابة mais. ماشي وقتها، فهمنا؟ اوه مخدومة bien، لاتين بها دايرين لها القدران. Parce que ال documentaire هذا اللي شفتو كان في عمري 18 سنه، كنت مازال ما جوزتش الباك، كنت نريفيزي الباك. ما شفت هاد السيد يطلع الجبل كدا، شغل motivation مليح. هذا الفيلم ما كنحطوه لكم، اسمه Free Solo، شغل موتيفاني باش نقرا للباك وكذا، mais jamais موتيفاني باش نخرج من الجزائر ولا تبان لي بعيدة، راكم فاهمين؟ زعما ما على باليش كيف نفهمكم، jamais تخيلت بلي نجي لهنايا ما قدرتش نهضر، راكم فاهمين؟ Mais كيفاش طلعوا l'équipe، واحد ال dedication، واحد discipline، خاش تجوا لهنا تشوفوا بعينيكم هكذا، ما تقعدش ما تقعدش. انا تخلطوا لي المشاعر، شغل انا شغل حسيت ب la nostalgie وحسيت شغل بهرني، اكو فاهمين؟ مش كيما تشوفوا في ال documentaire. كيف راهو يوصل لي الماء تاع الشلال، شغل هذاك البخار ولا ما على بالش يطول ولا وتشوفوا فيه او يوصلني، يعني نشمخ كامل bien خلوي. خاوتي راح ندير لكم واحد المعلومة بزاف سرية و jamais حكيتها لكم، وهاد العفسة خلاتني نحس بزاف دوكا كي شفت هاد الجبل en face ليا، راكم فاهمين؟ هذا الجبل يعيطولو ال Capitaine، جاي في اليوسيميتي اللي راني فيها دوكا، فاهمين؟ هكذاك تشوفوا، راكو تشوفوه صغير، بصح هو شغل وشايفين هذا الجبل. كنت نقرا في الباك 2019، شفت واحد ال documentaire اسمه Free Solo تاع واحد السيد اللي غير كيما طلع واحد البرج في الارجنتين بيديه برك بلا sécurité، دار وثائقي documentaire يطلع هاد الجبل بلا حتى sécurité يطلع. هاد ال documentaire فيه واحد 3 سوايع، واني نشفى بلي كان يقاري لهيها الفان تاعو، وكنت نشوف 2019. Jamais تخيلت روحي نجي لهاد البلاصة ونشوف هاد الجبل، jamais في حياتي. المهم l'équipe راح نضربوا بيتزا دوك، هم ليك l'équipage هادو غريب توصلوا شميسه. واش درنا l'équipe؟ بيتزا يا اخو، بيتزا. بيتزا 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 بيتزا. بيتزا، ها شبان بيتزا زعما. بيتزا ستيل. هو شبان بيتزا ستيل. Complet بيتزا بيتزا انا. لا وصلنا بدنا البيتزا. قلت له هذا واسمه ال Capitaine، طلع فيه السيد بالحفا كذا ما والو ما قال لي حبش يسمع. بيتزا. بيتزا. بيتزا بيتزا بيتزا. بيتزا. خاوتي لهنا كي تكوموندي بيتزا يقولوا لك 40 minutes وما كيمدوها لك في 15 minutes. ربع ساعة وجدت في ديرها. الجزائر العكس، في الجزائر يقول لك 10 minutes وما عليك توجد على نص ساعة باش ما يبرديكش. لهنا يخموا على ال reviews، كاينه ماشي c'est faux reviews، يخموا على ال reviews، معناتها لو كان يطولوا فوق الحد تاعهم ينوتيهم ماشي ملاح، نكون فاهمين على بيها. نعطيهم ملاح. شغل يمدوا لك كثر وما كيمدوك شوية تمد لهم review ملاح، قال لا غير خفاف هادوما. Est-ce que شتو بنادم مريض في راسو ضرب 6000 لما باش من كيلومتر وراه ورايا يدير في ال hiking دوكا، او يدير في ال hiking، وبين ما يدير في ال hiking وين كاين الدب؟ عدنان. هاوليك شهاب. رحت مع هذا خويا. والله واني نمشي يا.